فاهمك حاجه، l'économie يهضروا عليه تاع اخدم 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 ودايرين ردك شغل وظيفه، ماشي هذاك هو l'e-com صاحبي. L'e-com عندك انت شغل expert، دير target وتدخل تخدم عليه، دير business plan تاعك وتدخل فيه تصدم. شغل ماشي تدخل تخدم انت ما بالكش واش راك دير. يهضر معاك واحد تقول له راني خرج 30 commandes، 60 commandes، لا لا خو، ادخل ب target باللي راني داخل هذا الشهر ولا هذا الصيف راح ندير انا 200 مليون، 400 مليون. عندك حاجة يا خو، ما تكومباريش البداية تاعك مع la résultat تاع انسان واحد اخر. دوك راني في ال terrain 6 شهور ولا واحد اخر عنده 10 سنين في ال terrain، ماشي كيف كيف. دوك انت دير ال target تاعك وبديت تخدم تلعب عليه، دير ال business plan تاعك باي طريقه تقدر توصلو ادخل بها. عندك الحق وقت ال scaling ما تروحش تسمع الواحد يقول لك scaler vertical و scaler horizontal. عندك كاع les méthodes تيستيهم، تدخل direct خو، ما تدخلش زعما بالك تسمع قال لي فلان وقال لي فلان. ها هو ليك business plan، ها هو واش راهو متوفر، نديرهم كاع خويا باش نوصل للهدف ديالي. هضرة شابة هذه. من الاخر، parce que économie يهضروا عليه دوكا رده موظف، لازم تخدم ولازم تدير ولازم تجوز عليهم كاع. شريكي مكاش شركه، زعما نروحوا للشركة تاع بكري تاع ال offline، مكاش المدير ما يقدرش يدير كلش، لازم معاه équipe، team تاعه، يريكريتي team شباب ويدخل لل terrain. حنا لا لا، قال لك لا، لازم انت دير كلش، كل ما ديرش كلش ما راحش دير. يا خو كاين عباد في société يجيب RH، يجيب واحد يركريتي العباد، يقول له شنو يحتاج في هذاك البنادم يجيبه له. انا par exemple نعطيك حاجة ايمن، في ال début انا بنادم ما نعرفش، ما نحبش نهضر مع الناس، انا جاي انسان صامت. لقيت موسى يهضر ينيغوسي، يعرف يهضر مع les ateliers. Normal. خدمنا انا وموسى، واحد يكمل الاخر في ال business هذا. هذه الشركه هذه فعلا مليحه، واحد يكمل الله، واحد عنده skill، واحد عنده راس مال. اي والله ويكزو ريزوس ايمان. جيب واحد اللي يعرف يريكريتي عباد، انت تقول له واش تحتاج، نقول له بلي انا نحتاج manager قدات تاع les confirmatrices، يعس les confirmatrices، يكونفيرمي لي، valider لي، هو ال ressources humaines هذاك هو يجيب لك هذاك البنادم. لا لا، كي تكون طلعت شوية في ال niveau impossible تقدر دير كلش. لا هي شوف، نقدر نقول لك ايمن، ماشي question niveau، question تعرف ولا ما تعرفش، question networking مع من networking. كون دوك تروح networking تاع بالي بالك ما في networking مع عباد avancés، تشوفوا يهضر عفايس ماشي اللي يهضرهم débutant. Débutant تلقاه يقول لك créatif، هذاك اش ندير، هذاك كيفاش ندير منا، مازالوا حاصل في واحد الصوالح اللي كاين انسان يطرطق فيهم يا اخو. صح، يعني فاهمك. ال business تاعو واش دارو؟ مبلوكيه في هذيك العفسة باللي انا لازم نتعلم هادي، لازم لي هكذا، alors que كاين بنادم spécialiste في هذيك العفسة ياكلها ماكله. هذاك l'offre ديالك، هذاك ال poste ديالك، شوف كيفاش تحط له هذاك بنادم في ال business تاعك وتقدر تعسو واش راهو يدير في هذاك الوقت وتخدم à l'aise. و l'énergie تاعك حطها في حاجة واحدة اخرى اللي انت تبغيها.